Bonsoir et bonjour اللي راهم يشوفوا فيا عند الفطور، صحة فطوركم، وعند السحور صحة سحوركم. J'espère que راكم bien. Bon، اليوم كيما العادة جبت لكم فيديو جديدة demandée بزاف، اللي هي les desserts ساهلين شابين اقتصاديين. Alors بديت لكم بهذا le dessert اللي هو تيراميسو. تيراميسو ساهل شباب بنين goût هايل. En plus تقدروا ديروه للضياف تاعكم، صاحبتك، ليك لداركم، بزاف هايل ما غاديش يحشمك. Bon، غادي نخليكم نتوما découvrir رواحكم la recette كيفاش غادي تكون و les étapes تاعها، et en plus ماذا بيا تجربوه باش découvrir رواحكم le goût كيفاش يجي داير. Alors كملوا معايا la vidéo حتى التالي ونبداو بسم الله. هنايا على بال هاد التيراميسو نسحق هاد الكاطو، هذا النوع كاين فيه اللي يجي شوية غليظ وكاين اللي يجي فيه هذا رقيق. انا نسحق هذا رقيق، نبغي نخدم بهذا. عندي هنايا قهوة كنت مطيبتها déjà وبقيت لي، alors نشمخ فيها الكاطو تاعي. وعندي هذا le plat، نتوما ال plat اللي تقدروا ديروا فيه، كنتو عائلة كبيرة تكبروا، كنتو عائلة صغيرة تصغروا. Bon، حنايا dès le début دائما كي نبغوا نجربوا حاجة نديروها في un plat صغير باش au moins الا خسرت لنا ما نكونوش خسرنا بزاف صوالح. Alors que هذا غير ديروا واحد كبير ما غاديش تخسروا فيه parce que ما فيش صوالح بزاف، contraire يجي هايل وبنين حتى ما تامنوش. Bon، انا هنا غادي ندير غير couche واحد كاطو، وغادي تجيني كيما شفتوها تجيني رقيقه شوية، ما تجيش عريضة بزاف، ما تجيش طالعه بزاف. اللي يبغوها طالعه بزاف غادي يديروا زوج طبقات تاع كاطو كيما تبغوا. Voilà، هكا حتى اللي نكمل كاع ال couche تاعي تاع ال gâteau. Puis مورا الكاطو هنايا انا درت une sauce، mais ما صورتها لكمش، mais غادي plus tard نصورها لكم. نتوما كيما تبغوا ديروها ولا لا. هاد la sauce، sauce caramel، درتها ça fait bien longtemps قبل رمضان باش au moins كي نسحقها نجبدها directement. هاد la sauce caramel تقدروا ديروها ولا تقدروا ديروا Nestlé caramel. هاد sauce caramel فيها 100 غرام sucre، plutôt 100 غرام زبدة و 200 غرام سكر، ماذا بكم يكون السكر البني، و 235 غرام crème fraîche على النار هادية. Bon، ما غاديش نطول ونعاود نديرها لكم parce que déjà هي قريب تكمل لي، انايا نديرها لكم ونصورها لكم. ديروا هذه ال couche تاع ال sauce caramel تجيكم بزاف هايلة. ما بغيتوش sauce caramel ديروا Nestlé caramel، ما بغيتوش ابدعوا لكم الخط. Voilà، هنايا انا درت شوية كاوكاو، تقدروا ديروا جوز، لوز، فستق، بندق، كيما تبغوا، الحاجة متوفرة عندكم. تقدروا ديروا عفسه واحدة اخرى، فاكهة ولا دبروا لسانكم. Voilà، هكاك حتى نكمل. Bon، هاد ال dessert préféré عندي toujours، la plupart du temps كي ما نكونش دايرة dessert واحد اخر ولا تبحر لي كاع نعاود نروح لهذا التيراميسو parce que بزاف شباب. Bon، هنايا انايا درت banane، تقطعوا هكا قطع صغيرة وديروا couche. Bon، هنا اذا ما كاش عندكم banane بزاف، عندك غير حبه ولا تقدي ديري، mais il faut pas زعما يكون كاع مغطي السطح تاعك، c'est juste pour le goût. Essayez هكا روحك تسطري بعينيك بلي السطر تاع الحبة كيفاش ديري فيه ال banane، c'est tout. انا هنا راه عندي بزاف، c'est-à-dire غادي ندير كاع couche معمره نيشان كيما كنتو تشوفوا. Sinon ديروا عفسه خلاف ما بيش انايا fraise ولا حسب ما تبغوا. Et puis هنا ندخلها الفريجيدير نخليها تبرد قيس ما انا نخدم la crème تاعي. لهنايا شونتي، هنايا عندي flan caramel، كاس شونتي، كاس حليب و crème dessert. هنا عندي كاس crème chantilly. Et puis هنايا شوية نقدروا نقولوا ربع كاس flan caramel هذاك اللي يجي واجد، وحده crème dessert، تبغوا هادي تبغوا هذيك ال noir كيما تبغوا. Et puis عندنا الحليب، الحليب تاني كاس، بصح toujours ما يجيش كيما chantilly، c'est-à-dire الحليب دائما يجي ناقص شوية على الشونتي. وهنا غادي نميكسيهم بال mixeur حتى يطلع لي la crème تاعي ثقيلة وشابه كيما راني باغيتها. L'essentiel ما نخدموش بالشونتي. directement، toujours ندخلها الفريجيدير، نخليها تبرد شوية et puis نخدم بها. هنا انا غادي نخدم بها، غادي نفرشها كاع على السطح هذا تاعي تاع ال plat تاعي، et puis نخليها الفريجيدير تبرد شوية باش تشد روحها غاية، ومن بعد عاد باش نخرج ال plat تاعي باش نديكوريه من الفوق برك. Voilà، c'est facile à faire، ماشي حاجة كبيرة، juste كونسونطريو معايا و essayez تجربوا. À chaque fois ديروا لهم حاجة جديدة في الدار تفرحهم والله. Même نتوما كي ديروا حاجة جديدة وتصدق لكم تخرج لكم bien غادي تفرحوا bien. Puis هنايا parce que الحلاوة راهي بزاف et tout، غادي ندير شوية كاكاو. انا عندي cacao noir ماشي marron، mais كثرت الكاكاو علاه parce que راني محليتها genre sauce caramel غادي تمد الحلاوة بزاف وما نبغيش الحلاوة. هنايا دراسيت برك بالخدمي. هنا عندي les pépites chocolat، انايا زعما ذوقي درت les pépites chocolat. هنايا هي marron، درت blanc، تبغوا ديروا ال noir، تبغوا ديروا شوكولا الاخرى، تبغوا ما ديروش كاع. اذا بقى لكم banane par exemple ديروها من الفوق، ديروا des fraises هكا تقطعوهم مع بعض هكا تاني يجوا بزاف هايلين. L'essentiel le goût، انا الحاجة الاصلية le goût اللي راه لتحت، الديكور كيما تبغوا نتوما. Voilà هكا حتى نكمل الديكور تاعي. Ben c'est tout. غادي برك هذيك sauce caramel parce que ني دايرة من تحت، غادي تاني ندير خطوطه صغار من الفوق décoration، c'est tout. Déjà حنايا plusieurs fois تشوفوا la décoration منا وتبان لكم بلي حاجة بزاف كبيرة، mais c'est rien. La décoration و le goût ماشي كيف كيف، la qualité و ال quantité ماشي كيف كيف. انا je préfère la qualité mieux que la quantité، c'est-à-dire دير لهم حاجة صغيرة وتعجبهم mieux que تكثري وما تعجبهمش، ولا تولي ديرت لهم الديكور وتبان حاجة بزاف شابه هايلة من بعد في la fin ماشي شابه، c'est rien. Déjà c'est la simplicité qui fait la beauté، ما بغيتش انا هذيك la charge بزاف. هنايا عندي sauce caramel درتها في sachet، هذاك sachet صفر، وحليتها برك من تحت شوية وديكوريت بها كيما كتشوفوا. Voilà هنا اختي راهي قاعدة معايا كامل يبغوا يشوفوا الديكور، يبغوا يشوفوا اللمسة الاخيرة، la finition et tout. Voilà هكا حتى نكمل ال décoration ويكون تيراميسو تاعي يوجد. انا هنا غادي نعاود ندخله الفريجيدير باش يزيد يشد روحه، باش من بعد كي نقطعه ونحطه يجيني شاد روحو شوية باش نقد نرفده bien. Sinon الا كنتو مزروبين ولا تقدروا ديروها دروك. انايا l'étape تاع décoration خليها حتى في التالي bien sûr، مور الفطور ولا كي تبغوا تحطوها باش ديروها ثاني مليحة. Ben هذه هي التيراميسو تاعي، j'espère que تكون عجبتكم و j'espère que تاسيو باش تجربوها، تذوقوا البنه كيفاش دايرة وتخلوا لي رايكم. ما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم، اسئلتكم، اقتراحاتكم، parce que انا déjà des desserts ما كنتش دايرة في بالي باش نحطهم لكم دروك après 2 jours ولا 3 jours، mais كاينه une fille ولا une dame دوموندات مني alors حطيتو. هنا نعاود نردو الفريجيدير حتى الوقت اللي نبغي نحطه لهم باش ياكلوه باش نجبده. Sinon هذه هي la vidéo، j'espère que تكون نالت اعجابكم، j'espère que تجربوها وتخلوا لي رايكم. اذا كنتوا جداد في القناة مرحبا بكم في قناتي، ما تنساوش تدعموني بمتابعة، like and share، بارطاجيو كامل مع صحاباتكم، مع خواتاتكم، les amis تاعكم، la famille تاعكم، باش هكا القناة تاعنا تكبر وانا تدعموني ونزيد نواصل للامام. صحة فطوركم وصحة سحوركم، وربي يتقبل منكم ان شاء الله. تحياتي لكم وسلام.